ونخليها تطلع bien sûr. Voilà نخليها تطلع. انا ما حبيتش نطيشو d'accord خاوتي، راه غالي التوتيين هادو والله غير غالي خاوتي. انا واش حندير له؟ ندير له غير هكايا d'accord خاوتي. Voilà هكا voilà تجيني شوية. Voilà ندير له غير هكايا، ندير له كي شغل خبزه d'accord خاوتي، كي شغل ونخليه تطلع ونخليها نديرها هنايا تطلع. Voilà نخليها هكا تطلع d'accord خاوتي. ما حبيتش نطيشها، دوك نخليها تطلع هكايا ومن بعد نطيبها d'accord خاوتي. وانا نطلي لها شوية هكايا الزبدة d'accord. خبيتها من البارح غاضتني، انا قلت والله غنطيبها ونعمرها هذه les cerises هادو تاع الاخر ونديرها تطلع شوية درك هكايا، نخليها تطلع parce que نحيتها فريجيدير خاوتي d'accord. نحيتها فريجيدير ومن بعد نرجع لكم. Voilà حبوباتي، انا حبيت ندير لها شوية كاوكاو هكايا شباحه برك d'accord. ندير لها شوية برك هكا الكاوكاو يمد لها كي شغل درتو برك في la mâchoire هكاك d'accord خاوتي، باش يلصق برك هكايا.